السلام عليكم. اليوم غنشوفوا الكور ديال السيزيام ريبريزونطاسيون و كوداج دانفورماسيون. غادي عندنا بليزيور باز لي باز كاينه لا باز 10 لا باز بينير لا باز 2 لا باز اوكتال et la base hexadécimale. Le codage décimal هو l'ensemble ديال لي سامبول من 0 حتى ل 9 من 0 حتى ل 9 و le codage binaire l'ensemble ديال لي سامبول من l'ensemble des symboles 0 1 ou fait le codage octal عندنا l'ensemble ديال لي سامبول من 0 حتى ل 7 ou l'ensemble auquel le codage hexadécimal هو l'ensemble ديال لي سامبول من 1 حتى ل f يعني تنديرو من 0 حتى ل f تكون 0 حتى ل 10 حتى ل 9 و après 9 تنديرو a b c d e f. هادو هما لي باز. كاين قلنا لا باز ديسيمال 10 لا باز 2 بينير لا باز اوكتال et la base hexadécimale et la base 6. دابا نشوفوا كيفاش نحولوا ان نومبر من لا باز 10 لا باز 2 لا باز 8 ولا لا باز 6. من لا باز 10 دابا جبنا من لا باز 10 l'autre base يعني 2 ولا 8 ولا 6. فاش يكون عندنا ان نومبر في لا باز ديسيمال مثلا عندنا مثلا 65 في لا باز 10 بغينا نحولو لا باز 2 ولا 8 ولا 6 باغ اكزومبل بغينا نحولو لا باز 2 تنشدو 65 تنقسمو على جوج عندنا 65 مقسوم على جوج فيها 32 تيكون 64 تيبقى 1 تيغير 1 تنعاودو نقسمو على جوج 32 مقسوم على جوج تعطينا 16 لو غيست 0 16 تنقسمو على جوج لو 8 لو غيست 0 تنعاودو نقسمو 8 على جوج فيها 4 لو غيست 0 تنقسمو 4 على جوج فيها جوج لو غيست 0 تنقسمو جوج على جوج فيها 1 غيست 0 تنقسمو جوج واحد على جوج فيها 0. اون فوا هنا تيبقى 1 اون فوا تيخرج لنا 0 في الخارج تنشدو لي شيفر تنكتبوهم بالمقلوب يعني تنشدو هذاك الباقي اللي بقى لينا هاد 1 0 2 0 0 0 0 1 نكتبو 1 0 0 0 0 0 1. دابا شفنا كيفاش حولنا من لا باز 10 لا باز 2. نشوف كيفاش بنفس الطريقه نحولوا من لا باز 10 لاي باز اخرى. يعني مثلا عندنا 19 في لا باز 10 بغينا نحولوها بين لو نومبر في لا باز 6 نشدو 19 نقسمو على 16 19 مقسوم على 16 فيها وحده واحد بقى 3 16 مقسوم واحد مقسوم على 16 فيها 0 لو غير تيبقى 1 تناخدو بالمقلوب يعني هذا نومبر تناخدو 1 هو اللي تكون على اليسار و 3 كاينش فاكول يعني 13 في لا باز 6 19 في لا باز 10 هي 13 في لا باز 6. بنفس الطريقه اللوكتال تنقسمو على 8 في 16 في بينات ديما تنقسمو على هاد لا باز اللي بغينا. غنشوفو دابا كيفاش نحولو من لا باز 2 ولا 8 ولا 16 vers la base 10 vers la base 10. par exemple يكون عندنا un chiffre في البينار 1 1 0 1 بغينا نحولو لا باز 10 اش نديرو تنشدو هاد لو شيفر 1 تنضربوه في جوج أس صفر يعني لا باز أس صفر هنا جوج أس صفر جوج أس واحد جوج أس جوج جوج أس 3 زائد صفر في جوج أس واحد هنا فهذا زائد واحد في جوج أس جوج زائد واحد في جوج أس 3. ابخي تنحسبو تنجمعو تيعطينا في لا باز 10 هنايا عندنا 1 صفر زائد 4 زائد 8 تعطينا 13 في لا باز 10. هكا ديما تنشدو لو شيفر تنبداو من اليمين تنضربوه في جوج في لا باز أس صفر الشيفر اللي تابعو في لا باز أس واحد وغادي هكاك. بينا مثلا الا بغينا نحولو في شي ان نومبر ناخذ ان اكزومبل اخر من بعد ندوزو للكونفيرسيون اخرى. باغ اكزومبل ان نومبر في لا باز 8 باغ اكزومبل 65 في
لا باز 8 بين نحولو لا باز 10 تنديرو نفس الطريقة 5 فوا لا باز والصفر لأن عندنا 8 والصفر 8 أس 1 8 والصفر زائد 6 8 أس 1 عندنا 5 زائد 48 هي 53 لا باز 10 هادي هما هادي لا كونفيرسيون من 2 8 6 vers la base 10 دابا شفنا كيفاش نحولو من لا باز 10 vers la base 2 ولا 8 ولا 16 شفنا كيفاش نحولو من لا باز 2 8 16 vers la base 10 دابا نشوفو كيفاش نحولو من لا باز 8 16 vers la base 2 باغ اكزومبل عندنا هاد لو شيفر بغينا نحولو لا باز من لا باز 2 لا باز 8 تنشدو في لا باز 8 تنشدو 3 بيت تنشوفو هاد لي 3 بيت اشنو تيمثلو تديكوديهم يعني هنايا هي جوج لان هنايا 0 في جوج 0 في عدد 0 هنا عندنا 1 في جوج أس 1 هي جوج وهنا 0 في جوج أس جوج يعني هنا جوج تنكتبو جوج تنديكوديو شاك شيفر تنعطيوه اشنو القيمة ديالو وهنايا نديكوديو حتى عندنا 1 زائد 4 هي 5 يعني هاد الشيفر هو هذا تنشدو 3 بيت في لا باز 16 تنشدو لي 4 بيت لان لا باز 8 كون خدينا 4 بيت يخرج لنا عدد ان سامبول ما كاينش في لا باز 8 ناخذ في لا باز 16 ناخذ 4 بيت هنايا تعطينا 10 هي ا في لا باز 16 قلنا ما كاينش 10 في لا باز 16 كاينه ا الى بقى لنا 1 بيت تنكتبو كيف هو نحطو 1 هذه هي لا كونفيرسيون من لا باز 8 ولا 16 من لا باز 2 vers la base 16 ونفس الطريقة حتى إلا بغينا نمشيو بالعكس إلا بغينا نمشيو من الويت لل2 نشدو جوج نكتبوه بالبينار نشدو 5 تنكتبوه بالبينار وفي 6 تنكتبو ا بالبينار تنحطو حداها مثلا هنا 1 تنكتبو 1 من بعد ما شفنا لي كونفيرسيون بين لي باز دابا نشوفو التيست الأولى aussi appelé BCD هو il consiste à représenter chaque chiffre في ديسيمال بالبينار يعني هنا الطابلو اللي رسمت chaque chiffre عنده une représentation بالبينار après هذا هو DCB نشوفو دابا الكراي سي ان اوتر طابلو دو بينار مي il consiste فاش ندوزو من ان شيفر لان اوتر شيفر ان سول بيت اللي تيتبدل ماشي بحال هذا بينار ناتورال يعني تيتبدل تبدلو جوج تاع لي بيت غنخليو هذا تاع البينار مرسوم نديرو الكراي هنا نديرو 8 اصفار 801 لان عندنا 4 بوزيسيون تنديرو جوج و 3 4 بوزيسيون جوج و 3 هنا في الكراي هنا تنديرو ان ميغوار يعني تيتعكس هادشي ياك 1 1 1 هنا تكونو 2 0 1 1 تنديرو ان ميغوار تولي 1 1 0 0 miroir 0 0 1 1 miroir 1 1 0 0 تكون 0 1 تنديرو miroir 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 0 هنا الديفيرونس بين الكراي والبينار ناتورال هذا تسمى بينار ريفليشي ان فاش ندوزو من شيفر لشيفر تيتبدل ان بيت بحال دزنا من هاد ليطاب لهاد ليطاب تبدل هاد لو بيت هذا دزنا من هاد ليطاب لهاد ليطاب تبدل هاد لو بيت هذا هو الفرق بين الكراي والبي سي دي بون الكوداسكي من بعد الكراي كاين لو كوداسكي الكوداسكي هو واحد الطابلو يمكن لكم تشوفوا في الانترنت يعني تنستعملوه باش نتعاملوا مع لي كاركتير اللي كاينين في ان كلافي دان اورديناتور دابا نشوفوا لي زوبيراسيون في البينار هنا كيكون لي زوبيراسيون هنايا هذا لو روتوني هنا لو ريزولتا تناخدو 0 زائد 0 تعطينا 0 0 زائد 1 1 بلس 0 1 1 بلس 1 هنا تعطينا 0 هذه الحالة اللي كاينة في البلس و تناخدو لو روتوني 1 باغ اكزومبل ناخدو ان اكزومبل ناخدو 1 1 0 1 زائد 1 0 0 1 عندنا 1 زائد 1 قلنا 0 و تناخدو لو روتوني 1 عندنا 0 زائد 0 0 بلس 1 هي 1 عندنا 1 بلس 0 c'est 1 و 1 بلس 1 c'est 0 و لو روتوني 1 هنا عندنا 0 0 يعني 1 يعني هذا هي لا سوم تاع لي دو شيفر بينار في الناقص في عملية
الفرق عندنا 0 moins 0 0 1 moins 0 1 moins 0 c'est 1 1 moins 1 c'est 0 وعندنا 0 هنا هذه الحالة اللي فيها هنا ما فيهاش مشكل عندنا 0 moins 1 تعطينا 1 ولو retenu 1 ناخذو un autre chiffre 1 0 1 0 1 1 0 1 عندنا 0 moins 1 تعطينا 1 ولو retenu 1 عندنا 1 moins 0 c'est 1 1 moins 1 c'est 0 عندنا 0 moins 1 c'est 1 ولو retenu 1 عندنا 1 moins 1 c'est 0 و 1 moins 0 c'est 1 هادو ما نعمليش كاين عاوتاني كاين الضرب بينار نخدمو به هادشي تحتاجوه من بعد في لي ميكرو كونترولور بزاف لي كود اللي باقيين جايين عندنا عادي يعني 0 fois 0 c'est 0 c'est 0 1 fois 0 c'est 0 0 fois 1 c'est 0 1 fois 1 c'est 1 بالنسبة للقسمة في البناء باغ اكزومبل خدينا قسمنا 13 إلا قسمنا 13 sur 4 تعطينا عندنا 3 et 2 يبقى 1 إلا بغينا نديرو في البناء تنعوضو 13 بالبناء و 4 بالبناء و تنديرو قسمة عادية و تيخرج لنا لي ميم ريزولطا. هادو هما لي زوبيراسيون على البناء. هادشي هو اللي يمكن نقولو في هذا الدرس تاع ديكوداج دانفورماسيون. الوغ الدرس الجاي ان شاء الله يكون لا لوجيك كومبيناتوار، يعني نبداو ندخلو شويه للدروس تاع النقل.